السلام عليكم، مرحبا بكم في ساريتا كويزين. اليوم جيت نشارك معكم وصفة تاع لي كيش بلا موس او بولي. راح نديروها بموس الدجاج. هاد لي كيش يولمو بزاف للعرضات مع العصائر، يولمو حتى اون انتري مع الحسوة اذا كان عندكم عشاء ولا فطور، للمهيبات للمناسبات اللي راهم على الابواب مع هاد الصيف. يلا معايا احبابي على الوصفه وطريقه التحضير. الكيش تاعنا راح يجو بزاف بنان. راح ندير لكم مقادير تاع 250 غرام تاع لا مارغرين، نديروا معاها حبه بيض كامله مع حبه صفار بيض. هنا لا مارغرين اللي تكون بدرجه حراره الغرفه يعني طريه. فنجال تاع شاي او لاتاي تاع الماء من الصنبور يعني من العين برك. عندي هنا منكهات، عندي فلفل اسود، ملعقه قهوه لا ليفور، عندي شويه قزبر مرحي ناشف كما شفتوا عباره عن تابل، وعندي ايضا نصف ملعقه تاع الملح. يعني هنا حبيت نتبل لاباط باش تجينا بنينه. ضربت كلش هكذايا بالباتور الكتريك، وبما اني استعملت انا هذا الوعاء جايك شغل العريض بدا يطرش لي كاع الدنيا هكذايا في الحيوطيتو. دونك خيرت اني نخدم بيدي. اذا استعملتوا ان ريسيبيون يكون عميق تقدروا تخدموا بالباتور ولا بيدكم برك، معليش. المهم تتحصلوا على مزيج كريمي. انا هنا باش نعاون لاباط تاعي باش تولي كريميه درت شويه فرينه وبديت هكذا نضغط عليها حتى ولات لي رطبه والمزيج ولا كريمي مليح. في هذه المرحله بديت نضيف في لافارين حتى نطمت معايا العجينه. الفارينه كما نقول لكم توجور فارينه زيدوا غير بالعقل. هنا الوعاء غربلت الفارينه وحطيتها قدامي، ما قعدتش نغربل مباشره فوق العجين هكذا باش ما نصيبش روحي درت بزاف. من الافضل انكم تغربلوها في وعاء هكذا قدامكم وتبداو تضيفوا فيها تدريجيا. العجينه خليوها طريه باسكو راح نحطوها في الثلاجه تبرد لمده ساعه. الثلاجة من تحت يعني ماشي في المجمد، ماشي في الكونجيلاتور. نديروها في الريفريجيراتور يعني من تحت عادي. نحطوها تبرد لمدة ساعة في كيس بلاستيكي. شوفوا هنا بعد ما نطمت ما تعجنوهاش، هاي طرية. نديروها في كيس بلاستيكي ونخلوها تبرد باش نولو نشكلوها. هنا بعد ما بردت لي بعد ساعة جيت هنايا درت الزيت بالبانسو في هادو ليمول تاع لي كيش، ليمول صغار خلاص اللي نديرو فيهم لي طارتولات هذوك تاع الكراميل بالشوكولا. صغار ماشي كبار. يعني هنا اذا استعملتوهم للمناسبات ولا باش تسربوهم زعما مع العصير في المناسبات، في خطبه ولا في عرس ولا، ما تستعملوش ليمون يكونوا كبار ما يجوش شابين. ليمون كبار كي ديروهم ليكم يعني للعائله. اذا درتوهم للمناسبه خدموا بهادو ليمون صغار. انا هنا تحصلت على 48 حبه بالضبط، 48. يعني شوفوا الله يبارك لاباط شحال زاكيه. دارت لنا 48 حبه تاع لي كيش. نحلوها كيما راكم تشوفون شكل كويرات، نديروا لها نثقبوها هكذايا بلا فورشات في القاعده تاعها. من بعد نحيو هذوك الزوائد بالسكين. انا هنا ما جيت نكملهم كامل، العجينه عاودت انطلقت. واش درت؟ عاود درتهم في المجمد 15 دقيقه باش حطيتهم طابو على فوغ يكون مسخن. درتهم على 180 درجه. خداو معايا في الوسط، حطيتهم بيان سور، خداو معايا حوالي نصف ساعه. يعني طابو حتى شفت الجوانب تاعهم حمارو والوسط هذاك بدا ياخذ لا كولور دوغي باش نحيتهم. هنايا جيت نحضر الدجاج. هنا استعملت 400 غرام تاع صدر الدجاج، راح يكفيكم باش تعمروا كامل هذوك القوالب. دونك 400 غرام تاع صدر الدجاج شويه زيت، درت له الملح نصف ملعقه، درت له فلفل اسود ثلث الملعقه. بعد ما قليته حوالي 3 دقائق باش رحت ضفت له 2 حبات تاع بصل اللي كنت انا هنايا قطعتهم في الاشواخ، عشيتهم في الاشواخ. نزيد نخليه يتقلى وانا راني نحرك غير بالعقل حتى يخرج هذاك لو جو والنكهات بديتو تشموا في لي سافور. في هذاك الوقت باش تروحوا تزيدوا الماء باش الدجاج ما يجيكمش صامت. دونك هنا شوفوا بعد ما تقلى وبدا يدخلوا طياب، بدا يصغر الدجاج تاعكم، بدا يدخلوا طياب. جيت نشرب غير شويه. شوفوا الماء ماشي تغمقوه حتى يعود يعوم، نو، ديروا الماء سوا مع الدجاج. نقصوا النار، غطيوه وخليوه يطيب في غردو. بعد ما تشوفوا الدجاج تاعكم طاب نحيوه من هذاك المرق. هذاك المرق مش راح نحتاجوه في هذه الوصفه. تقدروا تخدموا به لاصوب، تقدروا ديروه في كالشربه، تقدروا ديروه في وصفات اخرى يعني في لاصوص تاع البيتزا
عفوا راح يطلق لكم البنه. نجيبو حنا هذاك الدجاج نرحيوه في الاشواغ حتى يولي رقيق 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 كاع واش كاين، يعني يترحى تري بيان باسكو حنا راح نخدمو نديرو لاموس، ولازم الدجاج مع لا كريم راح نديروها يجوز لنا في لابوشادوي بهذه الطريقه. دونك نجي هنا لا كريم، انا لا كريم درت كاس حليب ودرت معاها كاس زيت ودرت معاها كميه لا باس بها تاع الجبن. تحبوا ديروا هذه، انا عن نفسي هذه جاتني بزاف مزيته، دونك بديت نخدم بها ومن بعدك حبست، رحت وجدت لا كريم فروماجير اللي موالفين نديروها، اللي هي عباره عن كاس حليب، ملعقه كبيره تاع فارينه، ملعقه كبيره تاع المايزينا، تثقلوهم فوق النار مع التحريك المستمر، كي يثقلوا معكم ويعقدوا تنحوهم ديو لهم شويه فرماج وتخلطوهم مع الدجاج تخليوه يبرد. دونك انا استعملت هذه وزدت درت هذه اللي راني نهضر لكم عليها، درتهم في زوج يعني للامانه. هنا بديت نشمخ في الدجاج ومن بعدك ما كملتش شمختو كامل، حبست ورحت درت واش راني نقول لكم، كاس حليب، ملعقه كبيره فارينه، ملعقه كبيره مايزينا، عقدتهم فوق النار، من بعد درت لهم الجبن هذيك اللي شفتو هذاك لو كاري تاع الجبن وخلطته تري بيان وزدته. تحبوا تزيدوا له رشه ملح رشه فلفل الكحل هذاك يولي ليكم، انا ما حبيتش نزيد باسكو الدجاج راهو ديجا متبل سيتادير والفرماج ديجا يعطينا الملوحيه في فوالا الملوحيه في لاكريم. هنا بعد ما برد الدجاج تماما يعني عاودت رجعته للثلاجه حتى حكم روحو كيما شفتو، جبت هنا اون بوش جوتاب درت فيها لادوي على حسب الرغبه، من الافضل لادوي ما تخيروش اون دوي تكون صغيره يليق تكون شويه عريضه، ونبداو نعمرو في القوالب تاعنا. ما تنساوش تخلوا لي لايك روحوا دوك تضغطوا على زر الاعجاب قبل ما تخلص لا فيديو، وما تنساوش تشاركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يلحقكم كل ما هو جديد. فرحوني نحب نقرا تعليقاتكم، وتابعوني على ساريتا توب كويزين على الانستغرام وساريتا كويزين لو جروب فيسبوك اي لا باج فيسبوك، راني نستنى فيكم. هنا بعد ما عمرت كامل بهذا الشكل كما قلت لكم فيما سبق، هذيك الكميه تاع الدجاج مع لي دو كريم تقدروا تخدموا غير بلا كريم الدوزيام بوك اللي عطيتها لكم باسكو راح تجي خفيفه وما تجيكمش كامل ميدومه الدجاج تاعكم ناموس، راح يكفيكم لكامل القوالب. تقدروا تستعملوا النص يعني قوالب تقدروا ديروا هذيك الكميه تاع 48 تخدموا نص والنص الاخر ديروا في علبه محكمه الغلق ما راح يصالهم والو. على بالكم بلي هذاك الماء اللي درناه في العجينه راح يعطي لاباط واحد القرمشه وراح يخليها تقعد يعني قد ما تقعد زيد تطرى. انا زينتهم هكذا بلي شيبس شريتهم من المحلات، وراح نزينوا ايضا بوريقات تاع المعدنوس، وراح نزينوا ايضا بنصف حبه تاع زيتون اخضر كما تقدروا تستعملوا الاسود على حسب الرغبه. وفي الاخير راح ندير رشه خفيفه تاع بذور الشيا اللي شريتهم عند يعني اللي يبيع الاعشاب واللي يبيع البذور والتوابل. بذور الشيا غنيين عن التعبير، عباكم باللي فيهم فوائد كبيره ديجا هم مصدر بروتين نباتي بدرجه اولى، وزيد بزياده جايين رقاق وطريين في الماكله تاعهم ماشي كيما كيديروا السانوج يقعد يتكسر هكا في السنان. تحبوا ديروا بذور الشيا تقدروا ديروا تاني بذور الخشخاش تاني عندهم هكذا لون اسود، هاهم لك بذور الشيا باش نمد برك هكذا باش نكاسي بك لا كولور. هذا ما كان تقدروا ديروهم كيما تقدروا ما ديروهمش، فكره تزيين فقط. في هذه المرحله اذا كانت الحراره عاليه في المطبخ تقدروا ترجعوهم يبردوا وتقدموهم وهما باردين باسكو هادو المملحات ينتكلوا باردين ما ينتكلوش سخونين، كما تقدروا تخليوهم بدرجه حراره المطبخ. شوفوا هذاك الزين وهذيك البنه والله العظيم غير ان شاء الله تجربوهم وتستمتعوا، يعني صراحه بنه عظيمه ويحمروا الوجه ويوالموا للقعدات والمناسبات. شوفوا حبايب قلبي روعه روعه. احبابي دمتوا ديما بخير ديما فرحانين، بانتظار الدعم تاعكم وبانتظار تعليقاتكم واشتراكاتكم. الى اللقاء، دمتوا ديما بخير ديما فرحانين يا رب.